السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة نوال تي في شانيل. اهلا ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفي وصفة جديدة. نتمنى يلقاكم ان شاء الله في احسن الاحوال وعلى خير وبخير. اليوم غنقترح عليكم وصفة ديال ميني كنافة بالمكسرات او بالفواكه الجافة. وصفة كتجي لذيذة، كنعرفوا كتباع في المحلات محلات بيع الحلويات، كتباع غاليه. بامكاننا نحضروها في المنزل، تقام علينا ارخص وتعطينا كميه وفيره. بقاو معايا باش تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. بسم الله على بركه الله. غنحتاجوا لتحضير هاد الميني كنافه بالمكسرات. عندي هنا 150 غرام و 160 غرام ديال عجينه الكنافه. كتباع يا اما تحضروها في المنزل ولا بزاف الطرق باش تحضروها في المنزل، او كتشرى جاهزه. 160 غرام. عندي هنا تقريبا 200 غرام ديال الفواكه الجافه. عندي خليط ديال اللوز والكركاع، شويه الاكاجو والنوازيت. بالنسبه للمكونات الاخرين نبداو على بركه الله. غنحتاج بوغ نوازيت. بوغ نوازيت هي الزبده كنشدوها كنخليوها على عافيه مهيله. من الاحسن تكون زبده من نوعيه جيده باش تعطي مذاق زوين لهاد الكنافه. كندوبوها كنخليوها حتى كيولي فيها هاد اللون نوازيت. داكشي علاش كنسميوها بوغ نوازيت. ديجا شاركت معكم في واحد الحلقه ديال الكنافه بالكريمه كيفاش كنديروا ليها. غناخذ واحد المقدار ديال الزبده. هنا دوبت 150 غرام تقريبا، ما نديرهاش كامله، عيني ميزاني. انا درت 6 المعالق. دابا غندير ملعقه كبيره ديال السكر كلاصي، ملعقه عامره كبيره ديال الحليب المجفف. كيعطي واحد اللذه ما نقول لكمش لهاد الكنافه. فيت اللي قلتها لكم في الحلقه اللي درت معكم الكنافه. ملعقه ديال الكوك او جوز الهند. وغادا نخلط هاد المكونات كاملين. الكنافه عندي ديجا قطعتها، كنت وريتكم كيفاش كنقطعها. يا اما كتفكوها هكا بيديكم اولا كنديرها في الطحان، كنفكها شويه كنديرها في الطحان دوره ولا جوج دغيا كتحل معانا. كنبقاو نحكوه بحال هكا باش ديك الورقه عجينه الكنافه تلبس كلها بالزبده والسكر والكوك، يتمزجوا مزيان مع بعضياتهم. وانتم كتحركوا فيها. الا بانت لكم شي شعيرات باقيين ديال هاد الكنافه مجموعين فرقوهم. غنضيف شويه الزبده. هاد الشعيرات ديال الكنافه خصهم كلهم يتلبسوا بالزبده، ماشي حتى تولي تقطر. ما كيعجبنيش كتر فيها الزبده باش ما تجيش مجهده، ما تجيش ميدمه بزاف. شفتوا معايا هي اللون ديالها تبدل، ما عرفتش يكون واضح في الفيديو. خدا داك اللون ديال الزبده. هذاك الشيء كيدل انها تلبست كلها بالزبده. غناخذ هذا المول. ممكن تختاروا اي مولات، يا اما المول العجيب او لي مول ديال لي طارطوليت اللي كيكون لي طارطوليت صغارين كيكونوا فرديين، او هذا المول ديال كاب كيك كيجيو فيه زوينين. غناخذ واحد المقدار من هاد الشعريه الكنافه ونضع واحد الكميه اللي تغطي لينا هاد القاعده ديال المول كامله. من بعد ما عمرتهم كاملين نحاول نفرقهم. نطلع هاد الورقه هاد الشعريه الكنافه نفرقها، ندير حفره الوسط ونطلعها في الجوانب كيف ما كتشوفوا معايا. نحاول هاد القاعده ديال الاطار ما نكترش
الكنافه هي اللي تكون كثيره. تعجبني تجي معمره بالفواكه، احسن ما تكون عامره بالفواكه الجافه او الكريمه، احسن ما تكون عامره بالعجينه. فاش تكونوا تقادوها الا جاتكم عينكم ميزانكم كتنقصوا الكميه ديال عجينه الكنافه او شعريه الكنافه، الا جاتكم كثيره كتنقصوها، وإلا جاتكم عاوتاني ناقصه خاصها كتزيدوا. بحال هنا مثلا باقي كيبان القاعده ديال الاطار ديال هاد المول، نغطيوها شويه. شفتم بعد ما عمرتهم نتمنى يكون واضح لكم الحفره من الوسط والعجينه مطلعه من الجناب لهاد لي مول ديال الكاب كيك كاملين بنفس الطريقه. دابا غادي ندوز باش نطحن هاد الفواكه الجافه، ماشي نطحنوهم مره غير يتهرمشوا. اللي عندي ديجا محمراهم او محمصاهم في الفرن، ماشي حتى تحمروا غير باش يعطيونا ديك القرمشه. غنهرمشهم غير شويه. من بعد ما هرمشتهم شفتوا كيفاش كيبقاو لينا تقريبا الحبات كيبقاو شويه صحاح. المهم ماشي تيوليو غبره، كنهرمشوهم على هذا الشيء. من بعد ما طحنتهم غنضيف هاد المكسرات. الروح ديال الزهر، الروح ديال الزهر ماشي ماء الزهر، الروح ديال الزهر كيكون على شكل زيت. الا درنا فيه، الا بغينا نحتفظوا بهم مده طويله يا اما في المجمد او يبقاو لينا شويه، كنديروا الروح ديال الزهر. كاينه اللي كيدير ماء ديال الزهر، الماء ديال الزهر كيخلي ديك الكنافه ترطاب لينا الشعريه ديالها، ما كتبقاش مقرمشه، ما كتحافظش على القرمشه ديالها. كنضيف 3 قطرات تقريبا، ضفت وحده جوج 3 حتى 4. اللي ما كيبغيش النكهه ديال الزهر ممكن يستعمل نكهه اخرى بحال القرفه او الفاني. غنضيف ملعقه كبيره مع عمراش ديال السكر، ملعقه ديال بوغ نوازيت. غنخلط هاد المكسرات عندي بهذا الشكل، وغنجيب هاد العجينه ديالي اللي لبستها في ليمور. غناخد مقدار ملعقه تقريبا وغنعملها وسط هاد الحفره اللي درت في هاد العشيشات. ممكن هاد الفواكه الجافه ديروا اي نوع الفواكه الجافه عندكم، القرقاع، اللوز بوحديتو، هذا خليط ديال القرقاع اللوز. ممكن ديروا كاوكاو، الخليط ديال الفواكه على حساب اللي عندكم. ممكن هذا الخليط تضيفوا معاه ايضا الزبيب غير ما نكتروش. من بعد ما ملأت هاد العشيشات غنجيب عجينه الكنافه ونغطي بها هاد الفواكه الجافه اللي عملت نتكي عليها. كاين طريقه اخرى ندير، ما كتجي الا مبيناش نغطيوها تجي على شكل عشيشات، ولكن الكنافه ما كنقطعوهاش بحال كي قطعت انا بهذه الطريقه. الشعريه الكنافه كتكون طويله وكنلويوها وكنحطوها وسط من هاد ليمول ديال الكاب كيك باش كتجي على شكل عش، وكنعمروها كتجي بنفس الطريقه. غير هاد العجينه انا عندي مقطعه. الاخرى فاش غنجي الا كنلويوها نديروها على شكل اعشاش، فاش غنجيو نخرجوها تخرج بسهوله. هذه ممكن تكسر معانا. من بعد ما ساليتهم كاملين قرصتهم، حاولت ما امكن هاد الشعريه ما تبقاش خارجه من الجوانب. كندخلها كل وحده غندير فوق منها واحد الرشه تاع الزبده، قطرات كيف ما كتشوفوا معايا، وغندخلها للفرن اللي مسخن عندي من قبل على درجه حراره 180. باش ندخلها كنعرفوا الطاوه خفيفه، نديرو تحت منها شي طاوه، نقص الحراره نخليه 160 طيب على خاطرها باش تدخلها الطياب مزيان. هذا طيب من العجينه من الداخل ومن برا باش تجينا مقرمشه كلها، ما تجيش معجنه من الداخل.
تقريبا بقاو طلعوا عليها من 30 حتى 40 دقيقه. هاد لي مول كياخذوا ديال الوقت. بالنسبه لهاد العجينه، الكميه د العجينه اللي بقات عندي، غناخذ هاد الاطارات، هاد لي مول انديفيدويل ديال البسبوسه او الكيك، ميني كيك. غنفرق فيهم هاد العجينه نفس الطريقه اللي عملت مع هذوك لي مول ديال كاب كيك، باش نوريكم ان اي مول عندنا صغير. وكيف ما انا درت ميني كنافه صغيره، ممكن هاد المقادير ديروهم في مول عائلي حجم كبير. كنطلعوا الجوانب، نغطيو هاد القاعده. الفواكه الجافه نديرهم في الوسط. هادو كنعرف مثلا بحال هاد قد هاد الكنافه بهذا الحجم كتباع ب 12 حتى 13 درهم في المحلات التجاريه، وفي مدن كبرى كاين حتى 16 درهم كيتباعوا. الا حضرناها في ديورنا اكيد غتقام علينا ارخص. وشفتوا باش نحضروها ما فيهاش شي تماره. من بعد ما عمرتهم بنفس الطريقه كي قلت لكم، نغطيها بهاد شعريه الكنافه، نوزعها فوق منها كامله، نغطيها بالمكسرات ونقرصها. ناخذ راحتنا في التقراص، حيت ماشي بحال الكنافه ديال الكريمه ما نقدروش نتكيو عليها، لا تخرج لنا كريمه الوسط. المكسرات قاصحين ما غادي يخرجوا، ما نخاف عليهم يخرجوا ما حتى شي حاجه. نقرص مزيان باش يكون عندها شكل متناسق. حتى هي غندخلها الفرن طيب على خاطرها، نفس درجه الحراره كي قلت لكم، باش تدخلها الطياب مزيان من الداخل ومن برا. نرش عليها رشه خفيفه من الفوق ديال الزبده، قطرات. من بعد ما طابت الكنافه ديالي كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل، غادي نسلسها من هاد القوالب. شفتوا كتسلس بسهوله، وغنحطها فوق هاد الشبكه حيت ميمكنش نسقيها بالعسل وهي مازال في هاد ليمول، حيت صعب عليا انني نزولها. غنزولهم كاملين باش نسقيهم. شفتوا كيزولوا بكل سهوله، الحشوه ما كتبانش نهائيا ديال الفواكه الجافه او الفواكه المكسره. غنسقي هادو من الاولين. عندي شبكه صغيره، الا عندكم نتوما شبكه كبيره ديروهم كاملين في مره. هما باقيين سخانين. العسل خصو يكون بارد. انا كنستعمل العسل كنفضلو هو على داك القطر او الشراب. العسل كيخليهم يحافظوا على القرمشه ديال الكنافه، شعريه الكنافه كتحافظ. العسل كيحافظ عليها اكثر من الشراب. غنخليها تشرب العسل شي شويه، تقريبا ربع ساعه. هذوك اللي بقاو ليا غادا نديرهم فوق شي شبيكه اخرى، وغنعاود نقلبهم باش نسقيهم من الوجه الاخر، باش كلها تسقى ليا بالعسل. كنديروها من الفوق ومن التحت. وهذه هي الكنافه ديالي اللي حضرت معكم اليوم بالمكسرات. قدمتها على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. من بعد ما سقيتها من الوجه الاول كي وريتكم، قلبتها وسقيتها من الوجه الثاني. قدمتها بحال هكا، حطيتها فوق هاد الكويطات اللي كيتباعوا في محلات بيع الحلويات عند العطاره كاملين. زينت وحدين قلبت حطيتهم على الوجه اللي كيكون في القاع ديال المولد كاب كيك، وحدين خليتهم على الوجه ديالهم عادي بحال هكا كيجي مشعكك، كيعطي ان شارم من هاد الكنافه. زينت وحدين باللوز افيلي وحدين ببيستاج والورد. نتمنى تعجبكم هاد الوصفه اللي شاركت معكم. شفتوا معايا التحضير ديالها بسيط وبمكونات كيتوفروا عندنا، الا ما كانوش وتشهيناها نحضر زعما نشريوهم، حيت كي قلت لكم كيتباعوا. مثلا هذه كتباع عند اللي كيبيعوا الحلويات او لي باسيسري، او الا كومونديتيها هذه كتباع تقريبا ب10 دراهم.
كاين اللي كيبيع حتى 12 درهم وما كيديروش فيها. كي قلت لكم كاع فواكه جافه كيف ما شفتوا حضرت معكم النوازيت، الاكاجو، اللوز، الكركاع، ما كيديروش هاد المكونات كاملين. بامكاننا نحضروها وبسهوله في الدار، ما كتطلبش مجهود، سهله وفي نفس الوقت راقيه. تحضروها لضيافكم الا شهيتوها في رمضان، شهر رمضان الكريم. نتمنى تعجبكم، وإلا عجبتكم ما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم وتشاركوا معايا التطبيقات ديالكم اللي كتفرحني. نقسم معكم وحده. بسم الله. شفتوا كيفاش كتجي فيها ديك الفواكه الجافه من الداخل، وكيفاش كيجي داخلها الطياب. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. والى فيديو مقبل ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.